أرح جبينك، هذا الحجر متسعك، أسرف بكاءك حتى لا يعود معك، دع كل أوجاعك الأخرى معي فأنا أخيطها لك حتى لا أرى هلعك، يكفي انتثارا، فكن في الحضن مجتمعا، كن فيه جمعا، فكم قواك كم جمعك، خذ ما تشاء فحضني كله بلد وأنت حل به، فاذرف هنا طمعك، أيقظت حزنك من عمق السبات فلا تمد صوتك، إن الحزن قد سمعك، رمم زواياك، كن ماضيك، يحزنني أني أرى كل هذا الثقل قد صدعك، أتممت حبك لي والآن تختمه بالحب حتى إلى عليائه رفعك، أحببتني حب كل الناس أجمعهم حتى تيقنت أني صرت مجتمعك، ينتابك الخوف، خذ كفي مؤتمنا وضع جبينك حتى ينطفي فزعك، هذا البكاء الذي تروي به سكنك عن ابتساماتك الأولى لقد قمعك، خذ قدر ما تستطيع الآن، أنت معي واحشد فؤادك مني قدر ما طلعك، ما كنت إلا سلاما فيك خالصة، والآن خوفك في الأوجاع قد وطعك، ما نمت يوما وفي عينيك من خطئي شيء، وكنت أنا من يقتفي وجعك، إن الوداع الذي تخشاه يأخذني وليس ملء يديما يفتدي ولعك، أكملت يا حب حبا كان ينقصه عيش طويل، ولكن عجزنا منعك، تلك النهايات يا أهلي تمر بنا، لولا النهايات لن أفنى ولن أتعك.